السلام عليكم وأهلا بكم في السيزون الجديد من Safe Haven Conversations. وزي ما اتفقنا مع بعض إن احنا في السيزون ده عايزين نجو deeper أكتر في أعماق ال relationships ال health relationships. وفرصة جميلة إن تنورني من تاني الجميلة آية عشان نجو deeper بقى في بعد جديد لتأثير علاقتنا بولادنا. ازاي ده بيفرق بعد كده في علاقتنا بنفسنا وعلاقتنا بالناس التانية. وتحديدا بقى النهاردة عايزين نتكلم على آه كلمة أو verb، فعل إن أنا أعتمد. ف ازيك يا آية، عاملة إيه؟ وحشتيني. ازيك يا سارة، عاملة ايه؟ Thank you for this beautiful opportunity، ويعني ربنا يجعل فيها نفع ويستخدمنا ولا يستبدلنا جميعا يا رب إن شاء الله. يا رب آمين. يمكن احنا تقريبا كنا مع بعض في نفس الفيس كده، كنا مع بعض تاني حلقة، المرة دي برضو دي تالت حلقة تقريبا سيزون 2. حبيت قوي الفكرة بتاعت ان احنا نربط رحلة العلاقات بتاعتنا في الحياة، عارفة، من اولها لاخرها. فمن مم. اول علاقات في حياتنا هي علاقتنا باهلنا، لغاية علاقاتنا بقى بتوسع وبتكبر لما احنا كمان بنكبر. فكان شاغلني حوار الاعتماد ده، فكرة to depend. وبشوف الناس أجان بيروحوا للإكستريمز النقيضين، يا إما كلام كتير قوي عن أعتمد بقى على نفسي خلاص بقى، ما اعتمدش على حد، نفسي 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 وبنفسي ولنفسي. يا إما الناحية التانية في ناس لسه مشدودة قوي، متعلقة قوي بالناس، معتمدة جدا جدا على الناس، من غيرهم تقع. مم. أه وكل ما الواحد يجي يدعبس في حاجة في الريليشن شيب، يرجع يلاقي يقول لك ايه، ارجع لأول ريليشن شيب في حياتك، بيرنتنج وتربية. فقولي لي بداية حوار ان انا اعتمد ده او to depend، بدايتها ايه الرحلة دي؟ اوكي، بص يا ستي، احنا اصلا من a parenting perspective بقى، يعني as per الحاجات اللي الواحد اتعلمها وعلى قد خبرته البسيطة. I agree قوي مع الجملة اللي انت قلتيها، دايما ترجع تاني لأصل relationship الأولانية، لأن this is where things started. والواحد لو اتعامل مع root cause هيبتدي يقدر يفهم ايه الأعراض اللي شغالة ويتعامل معاها. لكن طول ما أنا بتعامل مع الأعراض وسايب الروت كاز نفسها، فبالتالي مش بحل أصل الموضوع. احنا لما ربنا بيخلقنا أساسا يعني في أسرة، ففي أم وأب عايزين يجيبوا بيبي. البيبي ده لما بيتولد هو بيبقى 100% dependent on الأم والأب. أنا جاي لعالم helpless، ما مش بعرف ألبي أي احتياجات، مش بعرف communicate، مش بعرف أي حاجة خالص. فبالطبيعي يعني بالتالي طبيعي جدا أنا محتاج أمي وأبويا دول يلبوا لي هذه الاحتياجات. فيها نسبة أكبر تبع الأم، بما ان هي طبعا هي اللي تبقى مور يعني available لتلبيه هذه الاحتياجات الاساسيه اتليست، حتى اللي هي nurturing واللوف والافكشن والحاجات دي كلها اللي بتبقى موجوده. طيب، في بقى مرحله بتبقى من زيرو لحد سنه ونص سنتين. في بعض الدراسات اختلفت، يعني قالوا سنه ونص قالوا سنتين، طبعا نظريه اريك اريكسون. في النظريه دي ببتدي انا اصلا بقى ايه بنمي من خلال تعاملي مع امي وابويا دول، اللي هم بالنسبه لي الانفايرمنت، او خلينا نريبليس بالكير جيفرز اللي هم البرايمري. ببتدي اتعلم حاجه مهمه جدا which is ان انا اقدر اترست ان انا احتياجاتي دي هتلبى، او يحصل mistrust ان احتياجاتي دي لن تلبى. فبالتالي دي بتخلق عندنا حاجه اسمها virtue، اسمها الهوب. hope of ان things will happen. انا I can't trust ان هاخد حاجه. فبالتالي بنطلع بقى as we grow في بقيه الفيزز، بس this is where it all starts. ان انا بيحصل programming جوه دماغي، beliefs ومعتقدات بتبتدي تتكون طول ما انا observe الانفايرمنت اللي حواليا، وبشوف الكير جيفرز بتوعي دول بيتعاملوا معايا ازاي. ان انا ابتدي بعد كده هقدر اخد الخطوات القادمه، هترست ان انا I can reach out ask demand whatever. فتبتدي المفروض تلقائيا الاعتماديه ال 100% دي، الديبندنسي دي، تقل gradually، واخش as per برضو اريك اريكسون phase number 2. تبتدي تاخد حته الاوتونومي versus فكره الداوت. اوتونومي ان انا هبتدي بقى استقل، انا وماما وبابا مش حاجه واحده، او انا والكير جيفر مش حاجه واحده. I can be independent سنه، فبالتالي الديبندنسي تبتدي تقل، وابتدي ابقى more independent، وابتدي
اخش نافيجيت، اللي هو الطفل فجاه تلاقيه بيجري عايز يستكشف. عارفه قلت له ده كهرباء حبيبي، هيجي يحط الكهرباء، انا عايز استكشف، عايز احس this kind of autonomy. ودي طبيعي جدا بتحصل. how we handle this بقى في this stage بتبقى من سنتين تقريبا او من سنه ونص لاربع سنين. تبتدي دي تخلي الطفل ده يبقى طالع عنده virtue اللي هي بتاعت الويل، I have the will to try، or ما عنديش الويل to try دي اساسا. and we keep on building on في بقيه الفيزز بتاعت اريكسون. بري اللي هي بري سكول، بعد كده السكول، بعد كده البري تينيجرز. دي بتبتدي كل واحده فيهم تبني حاجات معينه وتاد سكيلز منها. gradually المفروض ابتدي ابقى more independent وعندي my own identity، وما فيش فكره ان انا ما اعرفش انا باحتياجاتي، اتعلمتها throughout the process. اوكي. يعني كأني فهمت منك انه بداية خالص اول ما بعرف الفعل بتاع اعتماد ده، يبقى ان انا بعتمد على اخر. انا لاني مولود لسه مش قادر اعمل حاجة، وعشان اعتمد على الاخر فانا بعتمد عليه ليه؟ لان انا محتاج، عندي حاجات انا محتاجها، وانا لسه ما اتعلمتش اي حاجة خالص، ما اعرفش اي حاجة، فما اعرفش ازاي انا ممكن احقق لنفسي اللي انا محتاجه ده. فخلاص هروح لحد تاني هو عارف وهيديني الحاجة دي، وبالتالي هبقى معتمد عليه. خلاص أنا كل ما أحتاج هروح له، كل ما أحتاج هروح له، كل ما أطلب هيديني. وبالتالي فكرة إن أنا معتمد على حد آخر ف dependent. في نفس الوقت المفروض إنه بعد شوية لا، أنا مش هكمل كده طول العمر، مش هكمل طول العمر مستني حد هو اللي يحقق لي ده، لانه ده هيخليني معتمد عليه 100%. فابتدي بقى انه اروح بالتدريج للاندبندنت، فلسه شويه حد بيديني، ولسه انا ببتدي اتعلم، محتاج ان انا اتعلم زي ما قلتي سكيلز، ومحتاج الفضيله بتاعت الويل دي، ان انا اكون عايز وعندي اراده بنفسي. انا عايزه اعمل ده بنفسي. تلاقي نشوف العيال الصغيره عارفه، لا سيبيني يا ماما انا عايزه اعملها بنفسي. انا امتى هكبر عشان مثلا اطول الحاجه دي واجيبها بنفسي؟ ف فزي ما تقولي هيخليني عايزه اروح استكشف، وعايزه استكشف الحاجه بتتعمل ازاي عشان انا دلوقتي انا اللي اعملها. آم، وهنا بقى حاسه انه لو هنمسكها من اولها، حته ان انا هعتمد على الاخر، وقلت ان في معتقدات وافكار هتترسخ جوايا عن هو انا يوم ما هحتاج حد او اطلب حاجه من حد هيحققها لي ولا لا. دي بدأت في سن صغير قوي، كأن هنا برضو الحوار هيجيبنا للسيف، فكرة الأمان. قد ايه انا مآمن ومطمن ان اللي قدامي هيحقق لي اللي انا عايزه لما اطلبه، هيكون موجود لما احتاجه. فحاسه هنا ان احنا لو سبوت لايت شوية في الحتة دي، وازاي الأمان والسيفتي مرتبطة باعتمادي على الناس التانية وعلى نفسي برضه. جميلة أوي دي. ميكس ما بين اللي احنا قلناه على برضو ماسلوز law hierarchy of needs بتاعت الإنسان. الفيزيكال سيفتي والايموشنال سيفتي احنا ساعات بيبقى بظن مغلوط مننا فاكرين ان دي حاجه احنا يعني حاجه كبيره. هي اكشلي دي حاجه في الفيري بيسك. يعني انا مش محتاج بس ادي ولادي اكل وشرب ولبس وبتاع. ماشي حضرتك، دي ستيب زيرو علشان حتى توصل لاخرها بعد كده. part of the emotional safety ده موجود في الفيري بيسك needs، عشان اصلا الطفل ده يبتدي يروح بقى يتعلم ان انا خلاص زي ما قلنا سن حته الويل دي من 2 ل4 سنين، اللي هو احنا اللي هو السن اللي الاول احنا غصب عننا ساعات بنبقى اوفر بروتكتيف. لا ما تعملش، لا مش عارفين، لا. فبنبتدي احنا نكسر في الحته دي من غير ما ندرك يعني بقصد يعني. فيبتدي الطفل يحس ان هنا طب ما هو انا مش المفروض اجرب، طب ما انا مش طب ما هو انا كده في هنا ريسك، ما انا بيتقال لي لا. فيبتدي الداوت يخش فينا، ودي بقى بتبيلد اون في بقيه الستيجز. بس في ستيج very crucial which is from 5 to 12. دي بقى الستيج اللي هي اصلا بتبني فضيله الكومبتنس. الكومبتنس ده بيبقى انا حتى لو انا عندي الويل عايز اعمل، can I actually do it؟ can I be confident in my self-efficacy أو ال self-potentials أو ال skills بتاعتي to know that I can have this kind of خلاص باخد initiation وعندي فكرة عايزة أعملها،
ولا انا بقى من كتر ما اتقالي لا من وانا صغير، او للاسف حصل لي شيمينج وبليمينج، او اتعززت حته الداوت ديو تو ان السيفتي مش موجود. كان بتحصل اوفر بروتكتيفنس حتى لو بنيه كويسه، بس لا ما تعملش لما تدخل، فجالي احساس ان if I do it ده في threat. او worse، عملت واتزعق لي، او عملت واتضربت، او اتعملت واتقارنت بغيري، او اتعملت و I got belittled، فنم عندي sense of shame and guilt due to even trying. هنا بقى بيحصل فكرة بقى ايه، ان اللي احنا قلنا انا ببتدي dependent وابتدي حبة حبة walk my way through life لحتة الاندبندنس دي، بيحصل فيها interruption. فابتدي يتكون عندي حتة لا it's not safe to try، او even if it's safe to try انا ممكن ابقى not good enough، I'm not competent enough. فابتدي اعمل ايه، لا خلاص let's play it safe، مامي اديني، بابا اديني، صحابي ادوني، ابتدي بقى يبقى انا حاصل عندي زي ما يكون كوبايه جوه بقت فاضيه، وانا فقدت الثقه او الايمان اني اقدر املك كوبايتي بنفسي. ما انا خلاص بقى عندي doubt، ما انا بقاش عندي this kind of will، او عندي كمان ما فيش competency. فبالتالي ببتدي ادور بره to the external world، ودي بتحصل في الفتره من 5 to 12 which is حته كمان داخلين pre teens و teenage والسكول year. في مقوله تقول لك it takes a village to raise a child، it's not just the parents it's the environment. هنا كان بتعزز معنا الحته دي. فابتدي بقى بدور على بره املوا لي كوبايتي، ما انا ما اقدرش I don't have the competence I don't have the trust I don't have the will. فيبتدي بقى يملى نفسه من بره، فيفتقد حتة ان انا I can do it، وتبتدي تتخيل حتة unhealthy في الكوديبندنسي بقى، ان انا I'm codependent on the validation of the external factors علشان اقدر survive into the world. اوكي، ده كده الامان طلع مع الشق في الحوار قوي. يعني انا محتاج اطمن اول حاجه للبيرنتس دول او للكير جيفرز، الناس اللي هيرعوني من وانا صغير علشان اعتمد عليهم. وبعد كده انا محتاج اطمن للمكان اللي انا فيه عشان اقدر استكشف، عشان ابتدي اطمن لنفسي ان انا هقدر اساتسفاي النيدز. وهنا زي ما قلت، انا عشان اطمن لنفسي مش كفايه بس ان انا اكون عايز، انا كمان لازم اكون قادر. فحته بقى الكومبتنسيز، وان انا اكون كفء، والسكيلز اللي انا محتاجه اتعلمها، من ابسط حاجه ان انا اعرف امسك معلقه واكل نفسي، لغايه ان انا اقوم اجيب حاجه، اشتري حتى حاجه. ف وده حتى كنا بناخده دايما في التغيير. يعني ما هو ده تغيير كبير قوي، تغيير من ان انا هعتمد على الناس لان انا هعتمد على نفسي. فاي تغيير كنا دايما زي ما اتعلمنا محتاجين اهم حاجة عايز وقادر. ف وبعد كده كمان انا بكتشف انه لا، ده انا مش مآمن لنفسي شخصيا، ده انا طلعت مش هعرف احقق كل حاجة واعمل كل حاجة لوحدي. فبرجع تاني لا، ده انا محتاج اعتمد على الناس. او هنا بقى فكرة الانتر ديبندنس تاني، لانها مختلفة شوية عن وانا صغير. يعني وانا صغير كنت ديبندنت قوي، كنت معتمد جدا عليهم في زي ما قلتي حاجات بيزك، اللي من ضمنها متفاجئة معاكي دلوقتي انه ده الايموشنال سيفتي والامان العاطفي ده جزء كبير منها. دلوقتي انا هرجع تاني اعتمد على الناس بعد ما كنت شويه مستقل اندبندنت. فرايح من الديبندنت لاندبندنت لانتر ديبندنت، اللي هو انا في حاجات هعملها لنفسي، وفي حاجات انا محتاج الناس نتشارك مع بعض عشان نحققها. وازاي الامان معشق في كل ده برضو. فلو بدأنا في الأول خالص حتة بقى الأمان العاطفي ده، يمكن احنا كنا بنتناقش في الحوارات دي كتير مع بعض، وكنا بنتشالنج في حتة فكرة الانكونديشنال والغير مشروط. الناس في الأول كانوا من فترة طويلة عايزين حب غير مشروط، حب غير مشروط. وبعدين بدأ يطلع كلام إنه لا، هو الحب ليه شروط. لمجرد ان انا اسالك انت بتحب فلان ليه، عندك اجابه. فطالما بتقولي لي انا بحبه عشان كذا كذا، يبقى في شروط. لو عشان دي مش موجوده مش هتحبيه. فارجع قال لك لا، ده موجود في الاهل. لما تيجي تسالي الاهل انت بتحب ولادك ليه، هيقول لك منتهى ببساطه عشان ولادي. ففكره ان مفيش شروط في الفتره الاولانيه دي بتاعت ان انا dependent ومعتمد عليهم، وازاي بقى تخلق جو الامان ده في الاول عشان نبتدي رحله الاعتماد دي مظبوطه. جميل قوي.
طيب انا حابه قوي كلمه interdependence that you mentioned، لان interdependence دي الشكل الصحي اللي احنا بنسعى ان احنا نحاول نوصل له احنا كاشخاص، وبنسعى له ان هو ده كمان يبقى اولادنا على هذه الصوره. بس دي بقى ده الاند ريزلت بتاعه الرحله كلها بتاعه التربيه like you mentioned. بنرجع بقى تاني لحته الاول، فكره الداينامكس بتاعه الفانكشن بتاعه العيله من الاول، الاسره. هل الفاميلي داينامكس من الأول أصلا healthy in a way that would nurture this kind of path of growth، ولا في dysfunction حاصل في الأدوار اللي بتتلعب، فبالتالي بيؤدي إلى إن بيبقى في عوائق إن كل واحد يلعب الدور بتاعه بالطريقة المظبوطة وياخد الاحتياجات بالطريقة المظبوطة بالوسيلة المظبوطة من الشخص المظبوط، فبالتالي يوصل لحته الانترديبندنس، ما نقعش في حته الان هيلثي بقى ايه كوديبندنسي اللي هي بيسكلي لا انا ابتدي بقى اخد من بره اللي انا المفروض اديه لنفسي. حلو جدا. اصلا يعني ايه functional family؟ functional family يعني حاجه بتفانكشن efficiently. طيب ايه الادوار المفروض تتعمل؟ ان انا كأهل بدي ولادي اللي هم محتاجينه مني بالشكل المظبوط، وباخد منهم اللي المفروض يدوه بالشكل المظبوط. باخد منهم ايه؟ باخد منهم ان هم يتعلموا السكيلز بتاعتهم، يعملوا حاجتهم اللي هم المفروض يعملوا. يعني بمعنى آخر، طيب لو أنا بخلي ولادي يجربوا ومش بانسلت او مش بشيم او مش بليبل او مش بكومبير، يبقى انا كده علمته ايه؟ ان انت هتقوم تعمل دي، فبالتالي بديله السبيس to try to learn to grow ويعمل mistakes، و mistakes are opportunities to learn، هنتعلم منها وهيكمل. فبالتالي لما يجي بعد كده اقول له اعمل كذا هيروح يعملها، يبقى انا كده خدت منه دوره اللي المفروض يعمله ان هو اتعلم this، فاديته الاوتونومي بتاعته وخد responsibility على قد سنه وعلى قد الفيس بتاعته وابتدى هو يعمل. طيب كلمة unconditional love that you mentioned، أنا يعني بحب قوي debates that go around it. I believe in us parents we need to give our kids unconditioned آخرها ED love. يعني ايه unconditioned love؟ يعني أنا بديك حب عشان أنت ابني أو عشان أنت بنتي، عشان أنت ربنا اداكوا لينا انتوا gift كده، وربنا زي ما انتوا كده على بعضيكوا كباكج. You deserve this love. You're worthy of this love. مش conditional love. conditional love يعني لا انت لازم تبقى حبيبي الاول، انت لازم تطلع البطوله الفلانيه، انت لازم يا حبيبتي تخلي بالك من اخوكي، انت لازم. لا لا مفيش انت لازم عشان تاخد. they don't have to earn our love. our love is unconditioned. ايه الفرق ما بين conditioned سوري انا اسف، ايه الفرق ما بين unconditioned love و unconditional love؟ unconditional love دي again في وجهة نظري متواضعة جدا، دي result equation طويلة. ايه الايكويشن الطويلة دي؟ ان انا ادي ولادي unconditioned love مع unconditional respect، انا بحترم امكانياتهم وقدراتهم وبحترم who they are as they are، حتى واحنا غلطانين انا بحترمك وانا بكلمك، بحترمك وانا بقومك، بحترمك وانا بخليك تبقى النقطة اللي وراها accountable. لان علشان يبقى في ownership to the mistakes بتاعتي او ownership to my role، لازم ابقى عارف ان في accountability، انا مسؤول عن اللي بيحصل وانت مسؤول عن حاجتك، ما حدش فينا بيلعب ادوار مختلفة. و unconditional acceptance. acceptance معناها هنا القبول وليس الموافقة. فانا قبلك زي ما انت كده باكج، حبك زي ما انت، قبلك زي ما انت، ولكن انا لن اوافق على المس behaviors. فبالتالي في accountability، فتحسي ان هي كوبايه كلها تملي بعض. كل ده يطلع لك unconditional love الهيلثي one، مش بتاع الميديا اللي هو لا حبيني زي ما انت وقبليني وابقى انت يعني بنعمل behaviors غلط، او انا مش عارفه عايز فلان يعمل ايه يموت علشان يشارك. لا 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 لا، ده مش unconditional love، ده دراما. بس يعني اوكي. وانتي بتحكي عن ده جاب بالي انه حقيقي يعني ربنا له المثل الاعلى. ففكره لما بتحكي على قلتي كذا حاجه فيهم، الاحترام مثلا ال unconditional respect اللي هو الاحترام اللي ملوش اي شروط، والمسؤوليه ال accountability. عارفه شفتهم ان هو لانه انا انسان، فاحنا اي انسان احنا بنحترمه. يعني حتى لما بنسمع عن حد خان مثلا، اوكي هيتعاقب على خيانته دي، سواء بالقانون او بايا كان الشكل، بس هو انسان.
بنتضايق مثلا نلاقي ايه الناس بتتضرب مثلا في سجن او حاجه، اللي هو لا خلاص هو بياخد عقوبته بس انه يتضرب او يتعذب لا دي مش مقبوله لينا، ودي هنا نظهر كلمه انسان. بس برضه فكره مسؤول، انا انسان فمسؤول وكلنا مسؤولين زي ما بتقولي، بس كل واحد عنده دوره، والطفل الصغير دوره ومسؤولياته غير الكبير، كل ما بنكبر مسؤولياتنا بتزيد. فده كله في اطار البني ادم، فعشان كده ده ملوش اي شرط غير ان انت انسان. بس لما نيجي نبص على، وبرضه فكرة التقبل يعني، ربنا عارف ان احنا هنغلط، مش الباب عمره ما هيتقفل في وشنا، احنا عارفين ان الباب دايما مفتوح، هتيجي حتى وانت غلطان. و بس فكرة بقى الحب لا، هتتلاقي في القرآن الله بيحب ناس بصفات معينة، والله لا يحب ناس بصفات معينة. فده ما كانش الكل الإنسان هنا. أم، غير زي ما انتي وضحتي الإشارة بقى اللي طالعة دلوقتي، اللي هي تبان رومانسية جدا، بتاعت فكرة لا انت مش بس تقبلني، انت تحبني وانا غلطان، وانا فيا صفة زي الخيانة او الكذب او عدم المسؤولية اصلا. طب ده انت يعني انت حتى صفاتك كبني آدم مش فيك. ف ففعلا ظابطة مهمة قوي. وهنا عارفة جه في بالي برضو آم، البني آدم بقى اللي هو آم، اتخبط عنده قصة الاعتماد دي، يعني طلع ايه ده انا مش قادر اعتمد على الاهل مثلا، لانه ساعات بيدوني ساعات ما بيدونيش، ساعات بيدوني بس زي ما كنت بتقولي محتاجة earn، ده محتاج اكسبه، يعني زي ما محتاجة اكسب رزقي كده، انا محتاج اعمل حاجة عشان اخد منهم حاجات زي ما بتقولي بيزك زي الامان العاطفي ده. آم، يجي يعتمد على نفسه يتخبط برضه، ايه ده انا مش قادر، وفي حاجات ماي ويل او ارادتي مش قوية كفاية عشان تزقني ان انا اقوم اعملها. طب تعالى نرجع للناس تاني، طب هشوف ناس تانية، ده اشوف الصحاب بقى زي ما بتحكي فترة التينز والمراهقة. هشوف صحاب هعتمد عليهم، يلاقي انه ايه ده لا ما انا برضو بيتغيروا بيختفوا ممكن يأذوني برضو. آه فساعتها بحسه بقى اللي هو هيروح على فين ده. لما جه يعتمد على ناس وجه يعتمد على نفسه، هنا اتخبط وهنا اتخبط. طيب فاكرة في relationships لما جينا ندرس إن أي relationship between شخصين عبارة عن person A person B و relationship between them in the middle where أنا كشخص أنا أكيد كلنا عندنا نواقص كبني آدمين، مش بندبيت الحتة دي، مش حد هيرو في نفسه، ولكن أنا عندي القناعة إني I can cater for my own needs and I will need help من حاجات، فبالتالي هخش relationship مع حد تاني سواء friendship parent child أي ريش، فبالتالي هريتش اوت لأن أنا محتاج حاجة حد يلبيها لي علشان الدنيا بتمشي كده. هي دي الهيلثي interdependence when it comes to فكرة relationships. طيب حتة الديس اوردر اللي حاصل هنا فكرة إن أنا بقى وأنا growing up حصل إن أنا I lost myself into another. فبدل ما كان عندي انا وشخص وريليشن شيب gradually ابتدى السلف والاذر ابتدى ما بقيتش بقى في النص ريليشن شيب، لا احنا بقينا تو سيركلز تانجنت لازقين في بعض، وانت يحصل انترسكشن، والانترسكشن ده يكبر يكبر لحد ما في الاخر I lost myself into the other. This is where انا بفقد في الحته دي قدرتي او قناعتي على ان انا I can cater for my needs subconsciously on a very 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 deep level. فببتدي احتاج this sort of external validation. طيب ده ممكن يكون طالع نتيجة لإيه؟ طالع نتيجة village to raise a child، ف it's not just ماما وبابا بس، دي كانت أول سنتين which is very core، محدش بيقول حاجة، ولكن قصدي في build up on the process إن أنا كان في disrespect to my أول حاجة شخصي، to my identity to my independence to my capabilities، فحصل disrespect، حصل shaming، حصل control where I felt controlled. في الكلمة اللي انتي قلتيها من شوية فكرة I have to earn، انا الحاجات البيسك مش عارفه اخدها. I was controlled in a way where I had to find a way to receive البيسك stuff بتاعت اللي انا محتاجها. فبالتالي طول ما في كنترول هيبقى في submission. I had to submit.
ف when it comes to control and submission دي بقى تبقى dynamic وبيبتدي يحصل ال disruption بتاع فكرة ان انا I have to become حاجة unauthentic. ما الاوثنتيك بتاعي مش لاقي الاوثنتيك بتاعي مش عارف ياخد، فهبتدي suppress بقى. انت ما ينفعش suppress your emotions، ما ينفعش تتكلم. emotions are not welcomed and I have to cater for the other person's emotions not my emotions. فلا suppress emotions بتاعتك are bad. حتى when it comes to فكرة in boundaries، ما انا ماليش boundaries، ما انا لو قلت لا دي حاجتي لا ده ما ينفعش، لا فانا هتأذي. فهنبتدي ندفن في نفسنا، نحط بقى رملة فوق رملة فوق رملة، وابتدي ألعب أدوار مش بتاعتي او ادوار فيها تحايل in a way or another علشان اخد النيدز بتاعتي. من I need to survive. And with time ببتدي grow patterns that are unhealthy because they're coping. بتلغي الاوثنتسيتي بتاعتي وبتخليني اخش في دور. الدور دوت هتشاف فيه. الدور ده هشوف اللمعة فين اللي موجود، هلاقي recognition، هلاقي validation. whether it be بقى ان انا هلعب victim، whether ان انا هلعب بيه الهيرو، whether ان انا هلعب بيه savior، whether ان انا هلعب بيه ال lost child، هلعب ال trouble maker، هلعب اي هتشقلب. بس انا عايز اخد النظرة، عايز حتى لو هتشاف in a negative sense، حتى لو هتشاف as black sheep، بس هتشاف هاخد needs. ويبتدي نخلق امان مشوه للانفايرمنت اللي انا فيها and I grow into people pleasing patterns or the opposite sign of the people pleasing which is انا مش هتوجع الوجع ده تاني. فابتدي بقى ايه، لا ده انا عايز اللي please me. فهي it's either or، بس كلهم طالعين من ال core fear او core pain بتاع انا ما اتشفتش وما اتحبتش زي ما كنت محتاجه وانا صغير. يس ده فتح لنا حاجات كتيرة قوي، بس جاب في بالي صورتين وانتي بتحكي. أول صورة لما دلوقتي الشخص من وهو صغير كان طفل، ولقى انه يكون زي ما هو كده بالحلو اللي فيه والنقص اللي فيه ده، ما بياخدش اللي هو عايزه، او ساعات بياخده وساعات لا. فزي بيبتدي يفكر انه طالما انه ما باخدش اللي انا عايزه ساعات او ساعات لا، يبقى المشكلة مش في اللي انا بعمله، يبقى المشكلة فيا انا شخصيا. فيبتدي ايه، يبقى زي ما قلتي اشقلب شخصيتي انا عشان اعرف اخد اللي انا عايزه. جاء في بالي انه زي ما تكون عارفة مراية. يعني الاهل عادة، يعني الأهل بيجوا يطلبوا حاجة من طفل أو يعلموا حاجة، بيبدأوا في الأول بالذوق باللطافة، يحسوا اللي هو إيه. ودايما بنسمعها حتى كده، الذوق مش نافع معاك، يبدأوا بالوش التاني، يبدأوا بالعنف، يبدأوا بالشدة، يبدأوا بقى زي ما قلتي شيمينج، انت بني آدم وحش. يبدأوا بالكنترول، يتحكموا فيه، بدل ما كنا بنقول ان المكونات الاكاونتابيلتي والمسؤولية. يبدأوا بإهانة اللي هي عكس الاحترام. فبيخبطوا المكونات اللي حكينا عليها بتاعة ال unconditioned love ده، أو الشكل ده من الحب اللي هو المفروض يحقق له الأمان العاطفي ده. فكأنه هو مراية، هو بيعكس لهم نفس اللي عملوه معاه. ايه ده، هو انا بالذوق ما جابش معاكم؟ يعني انا وانا لطيف وانا بلعب وانا بضحك وانا بتشاقى وانا بالحلو اللي فيا ما جابش، ما حققليش ماي نيز. طب بالعنف بقى فهغلط، زي ما قلتي ترابل ميكر، هقعد اعمل مشاكل وبتاع عشان اخد اللي انا عايزه بالعافيه. او هتمسكن بقى واضعف واعمل فيها ضحيه. فكأنهم مراية لبعض، اللي هم بيعملوه هو بيعكسوا ليهم. دي كانت أول صورة شفتها. والصورة التانية لما كنت بتشبهي العلاقة وإن في شخص A وشخص B، عارفة جه في بالي الشمس والقمر. يعني النورمال أصلا إنه الشمس أهي والقمر أهو. القمر مش هينور من غير نور الشمس، أوكي، بس هما بعيد عن بعض لدرجة إن هما ما بيتواجدوش في محيط نظرنا في نفس الوقت. يعني لو الشمس هنا القمر الناحية التانية، أوكي، وفي النص بينهم الكرة الأرضية اللي هي كأنها ريليشن شيب. بس تيجي بقى ساعة الخسوف، ودي حاجة اب نورمال، حاجة مش طبيعية.
تبتدي الشمس والقمر بيقربوا من بعض بيقربوا من بعض بيقربوا من بعض، مفيش فاصل بينهم لدرجة زي ما بتقولي ده بقوا تانجنت ملمسين بعض كورتين، أو ده بدأت الشمس تغطي على القمر أو القمر يغطي على الشمس لغاية ما بقوا الاتنين دورية واحدة. ف... فسبحان الله، ودي بتبقى حاجة abnormal. آه... لو جينا آه... نبص على لقطة مهمة قوي، انه واحنا صغيرين احنا منبقاش لسه مدركين، عقلنا ما بيعرفش يتعامل مع حاجة غيب، حاجة تخيلية، حاجة مش شايفها. وفي الوقت ده احنا بنبقى اللي شايفينهم بس اهلنا، وان هم السورس والمصدر بتاع كل حاجة، فانا لو عايز حاجة هروح لدول. نبتدي نكبر، آه بيحصل حاجتين، بيحصل ان انا عقلي بيعرف يتعامل مع حاجة هو مش شايفها، وخيال وايماجينيشن وكده، وبيبتدي برضو ان انا بتعرف انه ايه ده مش ماما وبابا، ده في ربنا بقى. هو لو بنتكلم على كنترول، طب ده هو الكنترول ليهم هم حتى. فكرة انه ده هو اللي بيبعت حتى عن طريقهم او من خلالهم. وان انا بقى اعتمادي هوجهه فين، اعتمادي الحقيقي هوجهه فين. ما انا ايقنت انه حتى لو كانت تربيتي كويسة، يعني حتى لو كانت الفاميلي فانكشنال، الأسرة كويسة جدا وبنسبة كبيرة حققت لي احتياجاتي، بس أنا لما كبرت زي ما سمعت منك أنا احتياجاتي كبرت، هما مش هيقدروا يدوني كل ده. فأنا برضو عرفت، برضو وصلت لي مسج إنه هما مش هعتمد عليهم تماما. طيب جيت اعتمد على نفسي، انا برضو مش هعتمد على نفسي تماما، مش هقدر اعمل كل حاجة، و... و... وماي ويل وارادتي مش قوية في كل حاجة، ممكن اضعف. يعني عايزة اخس 5 كيلو بس جيت بعد اسبوع مش قادرة، ما كملتش الدايت مثلا. ف بس هنا في بقى حاجة غيب انا مش شايفها، بس هي اللي بايدها كل الكنترول ده، وهي اللي مصدر لكل الحاجات دي. فازاي بقى لو الرؤية دي بقت معايا هتفرق في نظرتي الحقيقي لفكرة إن أنا أعتمد. أم، في جملة كده بحبها قوي، معناها ان لو عايزين حاجة نعلمها لأولادنا ما تقولهاش ليهم. show them how it's done. ف living things in action is the best way ان احنا نبتدي نعلم ولادنا من الصغر، او حتى لو كان حصل مشاكل انا عايزين نريكفر. it's never too late to restart او reroute تاني الدنيا ونبتدي نريبارنت حاجات. بس the concept of فكرة show them in action how it's done مش يعني كلام سهل، بس doing the work او walking the talk it's a completely different thing. فلو انا من الاول عايز احقق آم، اللي فهمته من سؤالك، احنا بنتكلم عن فكرة الدوائر بتوعتنا، فكرة دايرة انا وعلاقتي بنفسي. دي انواع العلاقات عامة، علاقتي انا بنفسي وعلاقتي مع الناس انا واللي حواليا the people that I need in my life، علشان حياة فيها interaction وفي interdependence وفي علاقات وفي صداقات وفي كل حاجة. and في بقى الدايرة الأهم which is أنا وربنا، علاقتي أنا وربنا عاملة إزاي. and yes I totally agree with you إن رؤيتي أنا كبني آدم بتبتدي تتكون عن ربنا من خلال اللي شفته في البيت. وده مش علاقة بحقيقة ربنا طبعا، لكن this is my perception of ربنا هيبقى شكله إيه، هيعاملني إزاي، هكتسبها من السنتين الصغيرين اللي اتبنى فيها التراست أو mistrust والهوب من وانا صغير خالص، فاتكونت واتحطت في مخي. مخي عباره عن 20%، ده لو انا في احسن البيك بتاعتي عقل واقع 20%، which is ما بتحصلش. 80% بقى من عقلي كله اللي هو ماشي ماشينا كلنا غصب عننا، اللي هو السب كونشس والانكونشس اللي متخزن فيه حاجات we're not even aware of. هي دي بقى اللي سايقه وماسكه الدركسيون، بيبقى متخزن فيها بقى ايه الحاجات المشوهه دي، التعريفات المشوهه، البيليفز المعيقه او الليميتنج بتبتدي تخزن جوايا وتخليني أكون صور غير صحية وغير صحيحة عن سواء أنا بنفسي أو أنا مع اللي حواليا، أو الأسوأ عن أنا وربنا. فلو أنا من الأول كبارنتس
حاولت ازرع في ولادي فكره ان فاكره unconditioned love عند ربنا بقى. انا هقول unconditional love when it comes to، لان ربنا اوريدي مديكي الايكويشن: اشتغلي واسعي واعملي، وفي توبه وفي مغفره وفي انك هتستغفري، والتولز اللي ربنا اداها لنا عشان نرجع له يعني endless. لكن احنا بنعمل ايه في ولادنا؟ لا انت هتخش النار، انت كذاب، انت ايوه. حلو ان انا اعرف ان في ثواب وعقاب وفي consequences and at the same time الاحلى ان انا اعبد ربنا عشان عارفه ربنا بيحميني. ربنا خليني في الجنه على فكره. هو يعني انا اتخلقت في الجنه، واكيد مش هتخلق، والملائكه لما بيغلطوش سجدوا لنا يعني. حبة الحاجات دي بقى لما تتغرس في الولاد growing up هيبتدي الولاد يفهموا ان لا، هو ربنا اكبر بكتير من ماما وبابا. ربنا بيقبل، ربنا بيدي second chances و third chances و fourth و chances endless chances. فاهمة قصدي؟ فابتدي الكلام ده هيبان منين؟ لما ماما وبابا يبتدوا لما بنغلط mistakes are opportunities to learn. انا مش هتعملي shaming، مش هتعملي blaming، انا مش ه... مش هبقى compared باللي حواليا اللي ممكن يكون عندهم حاجة بسيطة أحسن مني. بس أنا ممكن يكون ربنا مش كاتب لي أنور هنا، هنور في حتة تانية. أنا مش هبقى belittled for إن أنا ما فيهاش حاجة ماما وبابا عايزينهم. ساعات ماما وبابا بيغلطوا في إن بيشوفوا الولاد امتداد ليهم. الولاد مش امتداد لينا. كل طفل ربنا جايبه يونيك 100%. ربنا كاتب له فعلا إن هو مش بس ينور، ان هو يبقى ليه purpose في حاجه معينه based على قد ما هو ربنا عامله كده بالخلطه بتاعته بالدي ان بكل حاجه فيه. لكن مش لازم احطه هنا. يعني مش لازم اخد ابني واحطه انت لازم تطلع بطل فلاني، او انت لازم تطلعي الصوره، لا خالص. ف to allow this and to give them the space to grow as they are. وابتدي افهم ان انا دوري to provide them with the tools and the means for them to grow as they are، مش as who I want them to be or who I see them to be. او الأسوأ بقى اللي انا خايف منه يكونوا. لان ده اللي بيحصل بقى. فاكر حته ال 80% بتاعت البرين؟ ساعات انا بقى عندي fears، ما انا وانا صغير كان ناقصني واحد اتنين تلاته، فانا مش عايز ولادي يدوقوا الوجع ده. هو ممكن ولادي اصلا ما يكونوش هيدوقوا اساسا، او يكونوا اساسا يقدروا يتعاملوا معايا على فكره. لكن انا هفضل فوكس بتاع هزقهم، لان انتوا لازم تعملوا اكس عشان تافويد واي، مع ان كان الواي دي ممكن ما يجيلهمش خالص. فهي من الآخر يعني عشان to sum up it's about taking the right means of إن إحنا نديهم الطريقة إن هم يعرفوا ربنا كربنا، يستكشفوا مين ربنا بجد. لو قدرنا نعمل كده من الأول حلو، ما قدرناش نعمل كده من الأول it's never too late. let's نتعرف على ربنا، نمسك أسماء الله الحسنى، تيجي نتعلم تاني إيه معاني ربنا، إيه أساميه، ربنا عايز مننا إيه في الحياة، ونبتدي leave this in action to stop preaching a lot and start trying our best إن إحنا نعمل this kind of change together، ونخليهم involved in the process. يعني ناخد رأيهم، ناخد الانبوت بتاعهم، ويشوفونا واحنا بنغلط، ويشوفونا واحنا بنعتذر ليهم. ما احنا ممكن نغلط، فلو عملنا غلطة we owe them the respect of معلش I'm sorry I didn't know any better back then, now that I know better I will do better. ف living in action بحس ان هي دي اكتر حاجة ممكن تربي وتظبط الحاجات دي يعني. ايوه دي حقيقة، لانه زي ما كنا لسه بنحكي هما مراية، فاللي هيشوفوه هيعكسوه. فهنا حاسة انه لو جينا نبص كبارنت كأهل، انت عندك مسؤولية انك تحقق الاحتياجات دي على قد ما تقدر، مع المعلومة الجديدة انه الامان ده احتياج مهم اصلا، مش من الرفاهيات. ومش بس الامان اللي هو ان انت محمي في حماية في بيت، بحميك من خطر، بحميك من اذى، لا، والامان النفسي ده اللي جاي من الاحترام، وان يبتدي يتعلم مسؤولية وانه يتقبل والكلام ده كله. وحاسة كمان ان انت الاهل برضو هيبقى فيه الدور بتاع انه انت ممكن جدا تكون سبب قوي قوي وطريق يعرفوا بيه ربنا مين. حاسة ده، عارفة، لو أنا كأهل هيحطني قدام سؤال مهم قوي، إنه هو أنا أصلا شخصيا شايفة ربنا إزاي، وده ظاهر في my behavior إزاي، عشان أعرف أوصله بنفس الصورة وأظهر التصرفات دي اللي هم يمررت أو يعكسوها بسهولة. وعلى ناحية الطفل، فكرة إنه هتمر بمراحل،
هتمر بمرحلة الديبند وإن أنت معتمد تماما، بس هتخلص. وهتيجي مرحلة إنك هتبتدي تعتمد على نفسك وتتعلم بده، وهتخلص. وهتكتشف إنه هو ولا كده 100% ولا كده 100%، وأنت محتاج ميزان ما بين إنك هتعتمد على نفسك في حاجات وهتعتمد على الناس وتطلب مساعدتهم في حاجات. بس كل ده في الدايرة الكبيرة بتاعت ربنا أصلا، وإنه أنا وقعت أو الناس وقعت هو موجود. ف لو جينا نسبوت بقى اللايت على الحتة دي دلوقتي، خلاص احنا دلوقتي شفنا الباك جراوند، القصة نفسها عاملة ازاي والحكاية بتمشي ازاي، وهنيجي بقى لحتة الانترديبندنس دي. واول علاقات بتبان فيها اللي هي الصداقات، يعني اول تينز بقى ومراهقه احنا بنبتدي صداقات. ودلوقتي ما شاء الله الصداقات بتتطور وبتبقى بتاخد طبع رومانتك جدا جدا. آه وبيتبني عليها بعد كده بقى العلاقات اللي هو هنتكلم في جواز، وانت شخصيا هتكون مربي وهتخش في علاقات تربيه مع ولادك وهكذا. ف الظبطة بقى دي بتاعت الصداقة وازاي يظهر فيها التوازن بتاع الانترديبندنس ده، اللي بنشوفه بعد كده زي ما بتقولي بيبقى فيه باترن، نمط معين بيتكرر، فبيتكرر حتى بعد كده في الجواز وفي علاقة الشخص نفسه بولاده. طيب احنا بنتكلم على patterns، خلينا اشرح لك بس فكرة ال unhealthy patterns بتاعة ال codependency اللي احنا بنحاول من الأول نتجنبها. ولو وقعنا في المشكلة ان هي خلاص it happened, it's always again في فرصة ان احنا نقدر نتعامل معاها عادي جدا. أول pattern بيبقى مهم وقوي وظاهر، فكرة الدينايل. هي اصلا مفيش مشكله، or لو في مشكله انا مش عايزه اتعامل مع المشكله، او انا مش قادر اواجه المشكله to the point that I need to deny. So basically بيبقى في obvious denial. اوكي. انا مش هخش في تفاصيل كتير عشان الحاجات دي بتبقى يعني كبيره، بس انا بشرح كده من بره يعني just key points كده. تمام. طيب الحاجه التانيه low self esteem patterns واضحه جدا ليها علاقه بالlow self esteem. انا بيبقى لو فاكر تفتكري قلنا من شويه انا ببقى راجع من الروت cause of pain، و يعني كان في فجوة كده جوايا طلعت نمطين. نمط ان انا هشتغل هبقى people pleaser، or النمط التاني ان انا عايز بقى الناس تبقى هي اللي تبليز مي، اللي هو الكاونتر الناحية التانية. either ways الاتنين جايين من low self esteem. انا شايف نفسي مش قادر البي احتياجاتي، فهلبس ماسك. الماسك ده يا انا هعمل نفسي كاني بالونه، بس هي بالونه مليانه هوا، فبالتالي انا مش محتاج حد، انا الناس هي اللي تديني، انا مش هتوجع الوجع التاني ده. اور انا قليل قوي، بالونه بقى الفاضيه خالص، انا قليل قوي قوي قوي، انا ما ينفعش اصلا ابقى لوحدي، فبالتالي انا هعمل اي حاجه لاي حد. الاثنين نابعين من نفس مصدر الالم، والاثنين ليهم حته في فكره I need to work on ال self esteem. How do we see ourselves? How do we can navigate our way ان احنا we're not those little kids anymore. احنا مش الاطفال الصغيره دي anymore. What happened in the past خلاص it happened, it's valid. يعني خلي ال emotions to go through you and then let them get out of you بقى. فنبتدي نريبيلد فكرة how do I see myself من أول وجديد. اوكي. طيب الباترن التاني التالت أنا آسفة، ال control patterns. Control of self, control of others, control of situations. I need to stay in control. أنا موجوع. فحتى الناس اللي بتعمل people pleaser ده يرجعنا للتيتك dynamic in for every حاجة ليها علاقة unhealthy pattern there's an enabler و there is somebody who بياخد، يبقى هو ال dependent on it، أو هيبقى بنسميه ممكن يبقى ال abuser of الحتة دي. بس the dynamics is I have to enable it and this is some sort of control. أنا control you بإني هديك اللي أنت عايزه. This is control. وفي اللي بيبقى داخل يقول لا أنا عايز أنت تديني، فأنا داخل بكنترول واضح. واحد control obvious والتاني control subtle. So the dynamics takes two again. فمش بس واحد اللي هو انا ابيوزر فحرام انا اتحط عليا، يعني انا بحط على الناس او حد عمل لي ابيوز فانا اتحط عليا. ماشي، هو اتحط عليك because you enabled it. ف this is another form of control. I will control you باني هديك، والتاني انا هكنترول باني هخليك to submit and that's how the two dynamics attract each other. وفي بقى فكرة ال compliance. ال compliance is another pattern برضو which is فكرة ايه، عارفة خليها تمشي يعني، خلينا بتبقى شوية كده اللي هو يعني
بلاش ندق في كل حاجه، قال يعني بس احنا احنا راجعين من الروت كوز الانهيلثي يعني. ف اللي هو ما توقفش في وش الريح بقى، مشيها. بس it may seem ان احنا we're cooperating، بس it's not cooperation. it's compliance لفكره ان we're enabling ال unhealthy behaviors انها تكمل. اوكي. واخر حاجه فكره الافويدنس. لا الافويدنس بقى انا هافويد خالص. فممكن افويد بان انا بهرب completely، or بisolate، or لا انا مفيش مشكله فهدناي وهدوس اكتر. فاجان دي تظهر في اي باترن من الباترنز، سواء البيبل بليزر او الكاونتر بتاعه يعني. بس دي بتبان بقى في الداينامكس. زي مثلا في شخص معين مش قادره تتعاملي معاه، يعني ممكن على فكره حد يبقى واخد باترن واحد، ممكن يبقى واخد مالتيبل باترنز. احنا ممكن نلعب ادوار كتيره جدا. فالنقطه بتاعت انا ليه مهم identify الباترنز بتاعتي، لان دي بتكسر اول حاجه which is the denial. Yes, there's a problem. And the second I acknowledge that there is a problem، هنبتدي نعمل ايه؟ طب let's address the problem. ودكتور جابور ماتي الشهير دايما يقول لك don't ask why. هو بيقولها addiction because that was the TEDx video كان about the addiction. بس لو هنexclude كلمة addiction وهنمسك حتة البيهيفير او الجزء outside اللي بره اللي واضح دوت، don't ask why the obvious and ask why the pain او what's the pain. ايه الوجع اللي خلاني اعمل الكلام ده؟ اختار this kind of patterns and deal with the pain. And the more specific we get, the more we understand معنى البين. عكسه ايه؟ اصله ايه؟ بيسمع مع انهي اشخاص؟ اصله كان مع انهي شخص؟ طب بيطلع مع كل الاشخاص بالشكل. the more we dig deeper into understanding the core pain as per the person, the more we can نبتدي نهيل الحتة دي. وبنعمل زي ما كنت بقول من شوية reparenting. انت الحتة دي اتخبطت عندك في كده، طب يعني you lack this kind of virtue او you lack this kind of something. let's relearn. هنبتدي نتعلم من جديد. what do you need؟ عايز نتعلم trust؟ هتعلم trust ازاي؟ as you are now، as الدنيا كذا، ونبتدي نبني brick by brick our way out of whatever it is cage we were allowing ourselves to stay in just for safety. ايوه، كأني حاسه من كلامك انه خد بصه كده، شوف الدنيا كانت تمام في الباك جراوند اللي فاتت دي كلها من حياتك ولا لأ. لو كان في مشكلة، في أصلا مشكلة ولا لأ. لو في مشكلة، واعي بيها زي ما قلتي بال20% بتاعت عقلي الواعي، ولا ممكن تكون في ال80% بتاعت عقلي اللي مش واعي. أو في مشكلة بس أنت بتتجنبها أو مش عايز تواجهها. وحتة إن المشكلة دايما زي ما قلتي في obvious، حاجة واضحة وحاجة subtle، حاجة مخفية. سهل قوي إن إحنا نبص على اتنين نشاور ونقول فلان ده إزاي بيضربها، إزاي بيهينها، إزاي بيعمل كده. شايفين الشخص اللي بيعمل الأذى ومش باصين طيب هي ليه قابلة ده، هي ليه مكملة رغم ان ده موجود مثلا. فمش بنبص على انه زي ما قلتي، هو لو حد عايز يابيوز يستغل، او حد عايز يكونترول يسيطر، لو اللي قدامه ما ادالوش فرصة، ما رضيش يخضع، هو مش عارف يسيطر. يعني اللي عايز يسيطر هيروح يدور على ناس يعرف يسيطر عليهم، اللي بيستغل هيروح يدور على ناس يعرف يستغلهم، ويبقى عارف ده سهل، لا ده قوي هيقف في وشي مش عارف اخد منه حاجة. ففكرة انك تبص على نفسك بصراحة بينك وبين نفسك، كل واحد عارف نفسه. لو انت في يوم عملت ده في حد، او هل بتسمح ان ده يحصل فيك ولا لا. سواء بقى عندك مشكلة او لا الدنيا تمام، نيجي بقى نبص انه في الحالتين احنا عايزين نروح على الانترديبندنس دي، البالانس اللطيف ده. وزي كنت لسه سامعة منك بتقولي انت هتنور في حتة تانية، في حتة بقى ازاي انت هتنور. طيب هي مشكلة أصلا إن أنا حاولت أحط نفسي في الكيج كانت إيه؟ أو I allowed myself to get into the cage was إيه؟ إن أنا خلاص اتعلمت إن أنا لازم أتشاف بشكل معين، وكونت معتقد إني لازم أبان بشكل معين، لازم يصدر مني التصرفات المعينة دي علشان أتشاف، عشان أتقدر، عشان أتحب، عشان أتقبل، عشان كتير أوي. فخلقت this kind of cage، صح؟ فبالتالي أنا أصلا ضيعت على نفسي فرصة to actually discover أنا مين فعلا، أنا جوايا إيه فعلا. أنا أصلا كان ممكن اتشاف ازاي otherwise لو ما كنتش عملت التصرف ده عشان اتشاف بالطريقه دي. ما انا كان ممكن مثلا بدل ما ابقى متفوق رياضيا، كان ممكن اكون هبقى شاطر جدا في المزيكا.
كان ممكن بدل ما اخش طب وافني حياتي في جامعه 7 سنين ومش عارف إيه، كان ممكن اخش مثلا applied arts واطلع artist ما حصلتش. او كان اتعلم لغات واطلع شخص معدي او يعرف 20 لغه، يعني فاهمه قصدي؟ ف this is فكره انور ازاي بقى rediscover myself. فنرجع لاصل العلاقات، علاقتي انا وانا من الاول عامله ازاي. فهمسك بقى العلاقه دي، كل العلاقات كل الدوائر، انا وانا، انا وربنا، انا والناس، هنعمل بقى كأن ايه، كل اللي فات ده حضرتك هنشيله كده على جنب، احنا هنبتدي صفحه بيضاء. انا مين اصلا؟ انا ايه؟ انا قيمي ايه؟ انا مين تحت كل التراب اللي اتردم ده؟ مشاعري اصلا دي I have to اعدي بيها تاني. I have to acknowledge the hurting and not live in the story. yes في hurt اتعمل way back, unintentional intention whatever, what's done is done. own your story, get out of it, start discovering انت مين، ايه السكيلز اللي عندك، ايه السكيلز اللي ممكن تتعلمها ما اتعلمتش اتعلم، مفيش مشكله. حابب ايه، rediscover yourself, explore. maybe back then وانت صغير ما عرفتش تتعامل ميوزك زي ما انت كنت عايز تتعلمها، ما كانش فيه now you have the resources, now you have the potential, go explore things, learn. شوف انت شاطر في ايه، شوف انت حابب ايه، عايز تبقى ايه. ودي اكتر حاجه بحبها في حياتي when it comes to فكره الكوتشنج، هو نفسك تبقى ايه. خلاص ما كنتش حلو، ما كنتش عايز ايه من القديم، عايز تبقى ايه بقى. كانت جملة بقولها لولادي: don't tell me the sky is the limit when there are footprints on the moon. حتى the sky is not the limit. يعني ال options are endless. عايزين تبقوا ايه، حطوا، اتعلم، شوف انت بقى هتنور فين، انا اختار تنور فين. هتبتدي تكتشف وانت بتكتشف علاقتك بنفسك ان انا اصلا ده انا عندي ده حلو، وعندي ده حلو، وعندي ده فظيع، وانا عندي ده خطير، بس انا عمري ما شفت ده قبل كده. واحنا بنريفيزت علاقتنا انا وربنا، بنبتدي نشوف ربنا از ربنا وبلطفه بينا. وحتى لما بنعدي بمحن، وحتى البين اللي حصل وطلع الكلام ده كله، قعدنا نبص. كان في اكسرسايز خطير كده بنعمله، فكرة الريفر اوف لايف. بتشوفي حياتك، تشوفي الحاجات المطبات والحاجات الحلوه ومش عارفين كده. وبعدين حد تاني بقى كنت باخد معاه كورس تاني قال لنا لا ده انتوا بقى مش بس تعملوا ريفر اوف لايف، لا شوفوا بقى انتوا اتعلمتوا ايه في كل سكيل، والسكيل اللي اتعلمتوها والليسنز دي فادتكم ازاي في المرحله اللي وراها. بنبتدي نكتشف ان احنا عدينا بالحته دي عشان خدنا الليسنز دي والتعليمات دي والمهارات دي، اللي من غيرها ما كناش هنعدي الحته اللي تانيه، ودي ما كناش هنعدي الحته تانيه. ف yes انا as much as sometimes it is painful for people to understand, it was done for you not to you. بس it takes again courage اني اقف قدام المرايه واقول yes I need to change something. hold accountability to the story بس I choose to get out of it. فده بقى يساعدنا بعد كده على فكرة ايه، اخر دايرة انا والناس. now that I know انا مين، و now that انا خلاص فهمت ربنا من اول وجديد وصلحت علاقتي بربنا، وفهمت اللي ليا واللي عليا ومسؤوليتي وانا عملت ايه والكلام ده كله. now that I own this, now that I know this، هبتدي طبيعي ابقى selective about انا عايزه ابقى في relationships مع مين. شكل الفريندشيبس بتاعتي from now on شكلها ازاي. في ناس دخلت حياتنا to serve a purpose، كانوا هم قادرين يتعاملوا معاك في version معينة في your life كانت unhealed. حلو جدا thank you for the lessons all the gratitude full stop. عايز بقى تبقى مع مين now. حلو جدا في ناس تقدر تتعامل مع ال new version of you، في ناس ما ينفعش you can't move forward معاهم. فبالتالي be selective about who is now ينفع معاك في العلاقات بتاعتك. revisit كل حاجة, reshuffle, allow yourself to let go of the past, to let go of the hurting, to let go of the pain, to let go of the story ان انا اتعمل فيا او ان انا مش عارفه او حتى ان انا عملت. and forgive yourself. forgiveness is key. forgiveness الناس كلها بتفتكر انت بتسامح عشان تسامح الناس، لا لا، هو انت بتسامح تسامح نفسك. to free yourself from what's inside اللي ما كانش serving you. فضي بقى ونضف وطلع و allow the new to come in. لكن لو انا الكوبايه بتاعتي مليانه anger and resentment and victim mindset and هيجي كتير هيخش فيه، ما هو مش هيخش. فنبتدي بقى واحنا بندخل نقلعه بقى الاوفر فلو، ننظف وننظف وننظف عشان نملى الكوبايه نظيفه ونبتدي نمشي في الحياه with يا رب يعني hopefully moving towards the new version that we want to live our lives with. جميلة قوي. كأنه شفت معاكي كده أنا بدأت لما بدأت بعلاقتي بنفسي. وكان سؤالك أنا رجعت أشوف أنا مين، اللي هو أنا بجد my identity، هويتي أنا إيه. فكأن زي ما كنت بتقولي التشبيهين بتاع البالونة المنفوخة قوي أو البالونة اللي كاشة ومفعصة في نفسها. آه،
كأن البالونة الكشف نفسها دي هي مش شايفة إن في جواها نور، مش شايفة إن في جواها سكيلز، قدرة، will، إرادة، أي ريسورسز، أي موارد تساعدها. والمنفوخ ده هو بينه وبين نفسه في الحقيقة هو بيبقى برضه زي البالونة الكاشفة دي، هو مش شايف حاجة، بس لابس بقى ماسكس كتيرة جدا، وفاكر إنه لو قلع الماسكس دي هيلاقي الدنيا فاضية جوه. ففي الحالتين تحسي إن الاتنين مش شايفين إن في نور جوه، مش شايفين إن في حاجة غالية جوه، في حين إن هي موجودة. فكأنه عارفة إحنا عمالين، أو يعني الناس دي بتبقى عمالة تجري وتتشيس وتطارد إنه أنا هلاقي الجوهرة أو النور ده بره. فعمالة أدور هنا وهنا، وأدور في ناس، أدور في نجاح وكارير وحاجات مادية، أدور في فلوس، أدور في حاجات كتير قوي، لأني فاكر إن أنا مش عندي. في حين أنا سامعة من كلامك، هو أنا لو بصيت على نفسي بجد واتشجعت فعلا وشلت الماسكس دي كلها وبصيت، هلاقي في نور جوه، الجوهرة اوريدي قاعدة جوه، بس هي عارفة مردومة تراب. بعدين تخيل ان انا ايه، تخيل معاك ان داخله كده اوضه قديمه ومردومه تراب، فهقعد ابص بقى في وسط الاوضه المظلمه دي، اصلا محتاجه انورها عشان اعرف اشوف ايه اللي فيها، وابتدي اشوف الحاجات دي واشيل التراب والحاجات المتكسره والمعرفش ايه، وتلاقي بقى جوهره كده مرميه اصلا في الجنب ومش باينه. فانا مش محتاجه ان انا اخلق جوهره او اروح اجيبها من بره، هي بس الاقيها وانضفها والمعها وافضل محافظه عليها عشان تفضل موجوده. واكيد ده زي ما قلتي هيجي بانه ربنا، يعني I believe انه النور اللي في الاول اللي هيخليني اخش الاوضه الضلمه دي واعرف ابص والاقيها اصلا، هيبقى النور ده من عنده اكيد، يعني اصل كل نور من عنده بما ان هو النور اصلا. وبعدين آه عارفه انا معايا نور، حتى هيشوفني هو كمان معاه نور، وهي وهكذا، فتبدأ الدايره بتاعت انا والناس برضو. آه وفكره بقى انه ايه، آه ابتدي احكي. القصة اللي فاتت دي كنت لسه سامعاها لطيفة قوي. افتكر كان مصطفى حسني بيقول لما تيجي تحكي قصتك احكيها كناجي، كان بيستشهد بسيدنا يوسف لما جه حكى قصته في الاخر، حكاها في سطرين اتنين، ايتين اتنين، كلها بطريقة ايجابية. ما دخلش في تفاصيل والوجع وحصل لي وبتاع، يعني دوبك قال كلمة السجن بس، بيقول ايه اخرجني من السجن، ما حكاش بقى انا دخلت السجن وحصل، لا هو على طول اللقطة الحلوة. حكاها بإحسان إنه ربنا أحسن بيه. ففكرة إن أنا بصيت على اللي فات ده ولخصته في جملتين منورين، شفت اللقطة الحلوة زي ما بتقولي، إن أنا كنت ماشي في نهر، في ريفر، وكل مرة اتعلمت حركة جديدة في السباحة، فعرفت أعوم الكيلو اللي بعديه، اتعلمت حركة جديدة عمت الكيلو اللي وراه، ودلوقتي أنا في اللي أنا فيه ده. بقى معايا ايه، والجوهرة دي نورت اكتر ازاي. فلو جينا نبص بقى على حاجة أخيرة يا آية، وعايزين بقى ناخد ده الانترديبندنس بقى في ريليشن شيب بقى حقيقية. فأنا بدأت في نور أهو جوايا شفته، وعايز حد تاني برضو زي ما بتقولي بقى، أنا هختار، ممكن أكون البيئة أو الانفايرمنت اللي كنت فيه ما كانش أحسن حاجة. طب أنا عندي فرصة إن أنا أختار البني آدمين أو البني آدم اللي أنا هتجوزه مثلا، وأختار الانفايرمنت أو أنا اللي هبنيه actually. أوكي، علشان تفضل الانترديبندنس دي. فإزاي هعمل ده مع إنه لو الضلمة جت، لو الدنيا جت تضلم عليا تاني، هعمل إيه برضه؟ intentions and agreements. حلوة جدا ان انا خلاص احنا we established فكرة ان انا عرفت نفسي خلاص، فبما اني عرفت نفسي انا عرفت قيمي، عرفت الستاندرد بتاعتي، عرفت انا عايز اصلا لو هعمل علاقات اللي هو اللي احنا قلناه مش عايز اعيد نفسي بس، فانا build on this. now I know who I am and now I know what suits me and based on this انا بختار. فانا بختار I know my intentions، فبالتالي intentions بتاعتي لازم تبقى واضحة وواصلة للشخص اللي انا هختاره وتبقى مقبولة. واتفاقات، هنتفق
وانا بعرف نفسي انا مش سوبرمان ولا سوبر وومن ولا حاجه ما حصلتش. انا انسان عندي حاجات هعرف اشتغل عليها. healing is a continuous journey. هيفضل دايما مهما اشتغلنا على نفسنا هيبقى في triggers بتفلبس عادي جدا. and we're working on فكرة القبول لا يعني الموافقة. accept that I have triggers ولن أقبل إن يبقى ردود أفعالي مش كويسة فبشتغل عليها. and at the same time ال environment we have to accept ولازم يبقى الكلام ده معلن إن the environment needs to support this growth. يعني ما ينفعش وأنا بختار أقول على فكرة intention واحد كده بس اخترت حد الشخص ده عنده في الباكج بتاعته حاجة بتتضارب معايا. يعني مثلا أم، وانا بشتغل على نفسي عرفت مثلا ايه والله بقى انا شخصية مثلا ما بتحبش مثلا الطبيخ خالص. خلاص ما اروحش بقى ابقى واخده حد بالنسبه له الطبيخ من ايد مراته حاجه اساسيه. طب ما هو ممكن يكون الطبيخ عامه اساسي بس مش لازم من ايد مراتي. هنا ده صار حته الانفايرمنت هي مثال عبيط مثلا بس ما بقاش بقى يعني في انتنشن عايزين نعمل اسره واحد عايز مش عارفين وهنحط اجريمنتس بس ما هي لو هو دي بالنسبه له حاجه فعلا ديل بريكر. طب ما دي انفايرمنت مش مساعده لان لو جبت حد اللي انا عايزه اوصله فكره الاوت سورسنج ممكن يبقى هو بالنسبه له الاكل مهم جدا وانا بالنسبه لي عارفه ان دي مش سكيل عندي ومش عايزه اعملها واعلنت اني مش عايزه اتعلمها ومش فارقه معايا ان هو قبل وبقى عنده الانتنشن. ليتس بقى الحاجه التالته اوت سورس. نجيب حد يا ستي يطبخ لنا. حلو قوي فجبنا حد يطبخ فبالتالي حطينا environment حطينا agreement بعد ما اعلنا الانتنشنز بتاعتنا in a way that satisfies انا بالlimitations بتاعتي والشخص الاخر بالlimitations بالديزايرز بالوات ايفر بقى الدنيا تبقى ماشيه ازاي. فده مثال على فكره الانترديبندنس. خلاص انا فهمت my limitations فهمت my skills فهمت انا كلي على بعضي ازاي بقيت back to my authentic self as best as I can. هحاول select somebody who is aligning to my vision to my mission. هي might seem فكرة على فكرة بحس ان ال relationships ليها vision وليها mission لان هي حاجة ongoing. It takes two people to continuously work together on مش فكرة بقى survival of the relation the thriving of the relationships. هتيجي على نفسي مرة وهاجي عليك مرة مش هاجي ليه sacrifice لا هنقرب لبعض. الانترديبندنس از اجين انا عندي انا وعندي انت حضرتك وفي ريليشن شيب بينا. this is the شكل الهيلثي. هحط انا مره زياده هتحط انت مره زياده جوه ريليشن شيب مش جواك. خلاص احنا خلصنا الحته دي. الاحسان بقى الرحمه ان احنا نسامح بعض. I'll show up for you one time you will show up for me another. الكلام ده كله بيبقى again في كده ما يتحسبش بس في نفس الوقت بيبقى واضح لان الصفات بتاعتي خلاص بقيت عارفاها. اتعلمت السكيلز الفيرتشوز خلاص وانا اخترت الشخص عنده الصفات اللي تناسبني لان اجان مش كل حد كويس يمشي مع تاني فبنشوف ان احنا مناسبين لبعض. بنعلن على الانتنشنز دي بنعمل الاجريمنتس بينا. ويا سلام بقى لو عندنا المايند سيت بتاع فكرة let's revisit those agreements. طب ما هو if it, the only constant in life is change so let's revisit the agreements. فتبقى المايند سيت فيها growth وفكرة اننا let's revisit let's rebuild let's refine فيبقوا two people working together. عارفة it's a partnership مش انا ضد انت. ف I think لو ده بيبقى اتخلق واتوجد و two people are willing to invest in it بيبقى ساعتها ما تفرقش بقى حضرتك بقى الكلام الاهبل بتاع انت برج ايه يمشي مع برج ايه اصل تايب ايه يمشي لا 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 خالص خالص. it's a mindset ومقومات و two people willing to work on the relationship مع بعض. دي حقيقة. ويمكن لخصتي أو حطينا أساسين مهمين حتة الانتنشن النية وحتة الأجريمنتس الاتفاقات. لأنه فعلا النية هي البداية. كل واحد فينا بيبقى عنده نية سواء أنت مدركها أو مش مدركها بس مفيش حد بيروح يعمل حاجة إلا وهو بينه وبين نفسه بيبقى ناوي على حاجة. حتى إحنا بنقولها كده أنا ناوي على كذا ممكن تقولها وممكن تكون بينك وبين نفسك مش مدركة. ففعلا أنت ناوي على إيه بقى في العلاقة دي أو في الجوازة دي. وعشان نكمل فكرة الاتفاق اللي هو عارفة بيظبط بقى عشان نظبط الأداء بتاعنا زي في الشغل أو عشان نظبط الدنيا هتمشي إزاي بعد كده. فدي طبعا لقطة مهمة قوي. التوبيك كبير بقى الاختيار والكلام ده سواء بقى هيلاقوها الناس هتلاقيها بقى ديسكاست في حلقات قبل كده أو حتى في ورك شوبس اتعملت قبل كده أو حتى بقى لما الموضوع أصلا بيبقى very personal عارفة فيمكن احنا نقدر نشوفها في السيشنز بقى one on one مع البني آدمين أكتر. خلينا نقول للناس آخر حاجة اللي هي حتة
لو الضلمة زارتني تاني، لأنه مفيش حد يعني الباك جراوند بتاعته كانت كلها منورة. اوكي. ففي دايما نقص من حاجة او حاجات، ولو حد حتى الباك جراوند بتاعته كان اللي غالب عليها الضلمة، سواء بقى إن زي ما قلنا الأسرة ديسفانكشن، العلاقات اللي دخل فيها بعد كده، الصداقات، علاقته حتى بنفسه ما كانتش احسن حاجة الفترة اللي فاتت دي. اوكي، هو ممكن يكون خد خطوة، اشتغل بقى على الريكفري او الهيلينج ده، سواء مع نفسه او مع كوتش او ايا كان. آم، وبدأ يعرف ويشوف ايه اللي عنده وايه اللي هيقدمه وايه اللي هيعمله، وبدأ يعرف هو مين فعلا على حقيقته، وعارف ربنا كمان مين على حقيقته. بس هل هنتعافى 100% ولا لسه هيبقى فيه traces كده من الضلمة؟ ولما تزورنا بقى من وقت للتاني هنتعامل ازاي؟ بحب أقول على الحتة دي إجابتها الفرق ما بين ال expectations وال hope. having expectations هي بتبقى أنا عندي كده صورة، أنا هعمل healing وهعمل واحد اتنين تلاتة، فبالتالي بقى أنا هبقى تمام، فبالتالي متوقع expectations معينة لشكل معين، فده automatically حط حتة كده جوه أنا very subconscious level عدم acceptance لأن التوقعات دي ما تتحققش. الهوب is حاجة تانية. الهوب أنا هسعى وهاخد بالأسباب وهحاول ان انا اتعافى واحاول تهيل وهاخد بالسبب الفلاني والسبب الفلاني وهرمي كل الكلام ده بيقين في ايدين اللي خلقني، اللي هو يا رب انا اتمنى ان حياتي تبقى بالشكل الفلاني، هتيجي بقى بالشكل الفلاني، هتيجي بشكل تاني، الدنيا هتحصل فيها ايه، هبقى انا راضي اوريدي لان انا حطيت سعي في ايد ربنا وعارف ان النتيجه جايه لي كده كده فيها خير من ربنا ايا كان ايه هو، سواء انها جات لي بطلبي او جات لي بشكل تاني او ما جاتليش خالص، لان المعنى ممكن يكون عطاء. فدي بتبقى key point expectations versus hope، زائد اني ابقى دايما متوقع. احنا دايما حتى بنتعامل مع ال codependency recovery احنا we plan for relapses، فمتوقع ان انا هقع انا كبني ادم خالص، اذا كان مع علاقتي مع ربنا ولله المثل الاعلى انا خطاء يعني انا هقع غصب عني، فبالتالي ربنا خلق لنا كل الطرق للرجوع اليه. فبالتالي while I'm working on the recovery while I'm working on moving forward while I'm trying to get into a healthy relationship وبعمل كل طبيعي جدا not to expect اللي هو بقى فوقك من expectations، او لو هحط احطها healthy هنا ممكن مخي يرجعني للضلمه، ممكن الضلمه تيجي، وارد انها تيجي، هعمل معاها ايه؟ مش هقدر امنع انها تيجي، لكن هقدر اخد بالاسباب وابقى محصن نفسي اني مش هقعد هناك فقط، مش هفضل اقعد بقى هناك اوبا ده انا بعد كل ده يا رب برضو ده expectations غرقتني، خلاص وقعت حلو bounce back، هنعمل ايه؟ هنتعامل feel the emotion deal with the trigger move forward. وهنا بقى بيساعدنا ال environment ال healthy relationships that we're in having some sort of كوميونتي اللي ماشي معاكي على نفس الطريق. عشان كده بقول في ناس وعلاقات لازم تقف معاكي في فترة، ما ينفعش تكمل معاكي because now you need people who will help you move forward into this new version of yourself عشان تعرف تقدر تكمل الطريق بتاعك، لأنه وارد نقع أو actually متوقع إن احنا احتمال كبير نقع، بس مش هنفضل قاعدين تحت. ف having a good community بيبقى support system، having يقين في الله طبعا is the ultimate and having self compassion. فكده أظن ثلاث دوائر، أنا self compassion with myself، يقين بالله أنا وربنا، and أنا والناس، تبقى من الأول حاطط نفسي في البيئة اللي تقدر to support me to bounce back، مش يسيبوني بقى يا عم بقى ويبقى ياخدونا بقى يزقوك في اللبس أكتر. حلو قوي بجد، يعني يقين ورحمة ودعم، يعني powerful blend الصراحة. توليفة قوية جدا. فيا رب إن شاء الله فعلا تنور مع الناس. وطبعا أشجعكم جدا بقى ترجعوا تشوفوا الحلقات اللي فاتت، وهتلاقوا في توبكس كتير من اللي فتحناها تاني النهاردة كنا اتكلمنا عليها في حلقات قبل كده. وفي الآخر دايما زي ما بحب أقولها لها، هي رحلة شخصية، زي ما قلنا كل بني آدم يونيك ومتفرد. فخد من الكلام ده اللي ماشي مع رحلتك، اللي شايف إنه هينورها. وفي أي وقت لو الضلمة جت تاني أو حسيت إنك هتقع، أنت ممكن تطلب مساعدة، ممكن تطلب مساعدة من ربنا دايركتلي، ممكن
تطلب مساعدة من نفسك، إنك تفتكر قبل كده كنت بتقوم إزاي، ممكن تطلب مساعدة من الناس. وككوتشنج موجودين لو حبيت أي دعم في الجيرني بتاعتك دي. ثانك يو جدا يا آية. الحلقة دي كانت جيرني جميلة، كانت رحلة جميلة، أنا شخصيا استمتعت بيها، وإن شاء الله يا رب تنور للناس كمان. ثانك يو ليكي انتي. انا ممتنه جدا لربنا ان هو يعني وفق الفرصه دي، ويعني ربنا يا رب ينفع بيها ويجعلها نافعه للناس ان شاء الله. إن شاء الله أشوفكم على خير في الحلقات اللي جاية، ودي السلام عليكم. سلام.